متمسك بالدنيا، والدنيا تعني الزوجين. الدنيا دناءة النفس، التمسك بذرة قائمة على الفناء المترتق بقانون التجدد، يبقى ده إنسان أمه هاوية، لأنه ابن الأرض وهي هوت واندكت وأخرجت أثقالها من شموس ومجرات، وهي بمقياس ذرة وينقصها من أطرافها لا تزيد ولا تقل، ولكنها تؤدي إلى إنجاب مستمر من مثلث نواة الذرة لوقع الرياح، إلى أن مخلقة وغير مخلقة، إلى أن تعرض مدار النجم الألف عام، يدينا بمقياس ذرة من الأكبر نقيس عليها، تقوم تاخد ظل زي 3 شعب جلابيه على يدك كده، تقوم ترتقي مدار النجم كده وتنظر ترى ظلال زيك كده تماما، اكبر ظل يطلع نبلم وحبلم وبارود وايه ده تنزل براسك على طول لما تلاقي فيه يعني سبحان الله ما هو خير الينا دارج وشرنا إليه صاعد، يعني شيء له مقاييس علمية ولن نتدبر فيها، وليس لدينا الوقت حتى نتدبر فيما فيه النور والبقاء والميراث. يبقى المثلث شكل لنا القرآن قائم على مثلث، رقم 1 هو الله يرتقي كل الأزواج، رقم 2 يشكل العنصر، لأن هنا اتوجدت نواة يبقى في عنصر وشعب. رقم 1 هو الله يشكل لنا النواة في ذاته إلى أن يرينا ذاته العلي، وأعطانا من نواة خالقه ويرتقيها سبحانه وتعالى، وأعطانا منها مقياس ذرة ويتبقى 99، وبقانون المضاعفة يضاعف. عندما تعرف فين يكتمل 100 هنا نور المثلث بمقياس ذرة وارتقيت كده راسك أعلى من النجم، ترى الظلال ريحتها إيه؟ عطر ولا بارود؟ إذا كان بارود ننزل نحسن شوية إلى أن تعي أين الأقطار وربنا يكرمك فهنا المثلث شكل لنا مقياس النواة من الله رقم 1، العنصر يشكل لنا سيدنا جبريل، الشعبة تشكل لنا الأنبياء جميعا، والختم سيدنا محمد. يبقى ده مثلث مكتمل يشكل لنا كتاب يسمى قرآن، إن لم نقرأه في كتاب نقرأه بقانون المثلث، والتسبيح له 33 والوضوء له 33 وليه هنا مرة واحدة، وليه هنا 3 وليه 3 وليه أنا بعد المثلث فم وأنف ووجه كده ال3 ليه ما كملتش الدائرة المغلقة ال5 ودخلت هنا؟ فيه نظام فصل ووصل، معركة كونية علمية لمن يتدبر قواعد الوضوء ويحسب لها بالمثلث 3 في 3 ويحسب ال3 في 7 يديك 21. منظومة علمية كونية عريضة بحتة تعطي لمن يشاء ومن يريد بكل الأوضاع. يرى في ذاته مثلث بقى بعد ذلك يسمى ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ده مثلث فوق، ولكن وجد له هنا مقياس ذرة نبحث عنها. نحن هنا لنا 99 فوق، وأعطانا هنا مقياس ذرة إلى أن نعي أننا الماء، ويرتقينا الدرجات بقى، يبقى بدأنا بال100 في 102 104 أزواج، وبناء على هذه الأزواج القائمة على الضرب بالجوز زائد 2 ثبات يديك 4 حفر زائد 2 أرفص، جسدنا من هذا المثلث وكنتم أزواجا ثلاثة وثلاثة. إن لم نتذكر نجيب زوجين الرتق زائد ذرة النار، نعي أن زوجين الرتق كل ذرة في ذاتها 3 زائد 3 أدى زوجين الرتق 6. فعندما ترى أي شيء صاحب 6 كده تعرف أنه من أهل الرتق على طول، من طرح شجرة الشيطان. ولكننا هنا بمقاط مثلث 60 70 فوق ال70 مثلث يخترق الدائرة المغلقة.
وإن لم نعد دائرة المغلقة الخمسة نتدبر المكونات: الماء، الهواء، النار، التراب، الحديد. إن لم نتدبر دول علشان نعي كيفية الصناعة وكيفية تحضير الكيمياء والفيزياء والأرقام والأحرف ونتعلم الكيفية في إيضاع أحرف على أرقام تعطينا قانون، حرف على حرف يعطينا قانون. عندما تتدبر بقانون الأحرف والأرقام كل كلمة تقولها تجسد للآخرين قانون، يبقى أنت كده صلحت لهم الطريق اللي هيعرجهم عليه بسلام، وكل طريق له بداية مؤدية إلى اللانهاية، لأنه هيتعنصر ويتشعب ويكفي ورزقكم في السماء وما توعدون. ولكن ما تدبرناش مقياس الذرة علشان نرى ال99 اللي فوق، يبقى رأينا مستوى ال100. هل من مزيد إلى أن نستغل هذا المثلث؟ فعندما نرى المثلث الكوني نعلم تمام العلم أنه مقياس، وعندما نعي أنه مقياس يبقى له ميقات. يبقى هنا جمع المقياس والميقات. المقياس 30 يوم، والميقات الأهلة مواقيت. بتبدأ من مثلث نواة الذرة لواقع الرياح الغير مخلقة، مرورا بالنانو اللي بالمصطلحات العلمية الحديثة تسمى المخلقة، إلى أن نصل. طالما قادرين نجمع هذه الذرة تعد مخلقة لأننا فصلناها، وكلما فصلت سبحان الله تزداد وتؤدي إلى تشعب. وده من فضل ربنا علينا علشان نتدبر كيفية الكوثر. إن أعطيناك الكوثر، أعطاك نواة، من خلال هذه النواة بتاخد مقياس ذرة، هذه الذرة بتتعنصر وتتشعب، تكفيك وتكفي عيلتك مع مراعاة التطور، وده نفس الشيء وده نفس الشيء، تكفي الجميع. وكل ذرة في ذاتها مجرة كونية، ولكننا ما خدناش بالسبب المؤدي لهذه الذرة حتى تتشعب معانا. إذا بنقول ليه إيه هو المثال يا أخي؟ ده مقياس حتى تعي العشار. إذا ما كان لكش المثلث ده مقياس لن تعي عن العشار شيء، كيفية عطلتها وحركتها. إن لم يكن لك هذا المثلث مقياس، ولا عن النشأة شيء، ولا عن الله شيء، ولا عن نفسك شيء، وخلقك في أعظم وأحسن حال وخير هذه الملائكة. فنرى المثلث. القرآن يشكل لنا الأنبياء، ده اللي نزل فيهم الوحي. بعد ذلك لا وحي إلا من أوحى إليه من خلال خلوته مع الله ويتدبر فيما هو صالح للأمة بقانون فرض كفاية يهديها الله لما أراد، من خلال أخذ بالسبب المؤدي إلى العنصر يساوي شعبة توزع وتعطي الجميع، لأنه فك كرب. المثلث مقياس للمكروب، ويريد أن ينفذ في أسرع وقت وفي أقرب فرصة بما يرضي الله سبحانه وتعالى أو ما لا يرضيه. فتأكد أن ربنا هيعطيك هذا أو ذاك، ولكن اعرف الكيفية حتى تعي ما تطلب. كيفية الطلب علشان تطلب الطلب مظبوط يستجاب. عندما تعي أين أنت وأين هو، تعلم أن ليس كمثله شيء. وإلى أن يرينا ذات العلي يكفي أن ورانا مصطلح كلمة الله تعني الجمال والكمال، تكون لنا مقياس أنه خير جمال وخير كمال، وأعطانا من هذه المقاييس ذرة وتبقى عنده 99. عندما تعي الماء تعرف أن أنت كده بدأت بنفسك، وهتدخل وهتتعرف على أبوك الكبير بقى، أبو 9 وأبو 10 وأبو 1000، لأن هنا نعي إن العجينة واحدة. ولكن من يتقي ربه يعلم كيفية الفصل، يوم الفصل، وإن يوم الفصل كان ميقاتا. ميقات هذا الفصل هذه هي الدنيا، الجنة الصغرى، إلى أن نأتي إلى الجنة الكبرى بقانون المتشابهات اللي وضعت كما ذكرنا في اللي فات، إلى أن نعلم القادم من خلال الوسطية المتدبرة للماضي والحاضر. عندما تتدبر
بقانون التذكير إلى أن نصل للذكر ونتمكن من الذكر، لأن ده التمكين. ولكن ازاي اشتغلت الذرة، كيفية بقى الحركة هنا معركة. فاحنا لسه بنتعرف على ده التمكين، كيفية تمكينك بهذا المثلث يلي بلا علم وبلا مثلث وبلا مقياس. هذا يسمى مقياس العبيط. إما يكون عبيط وعايز يعقل ينظر في نفسه يرى مثلث، يقول مثلث. مثلث ده ايه؟ روح نفس جسد. الروح تشكل النفخة، النفس الأمارة بالسوء، الجسد الملبي بمثلث برضه 60 70 فوق ال70 يشكل نواه وعنصر وشعبة. ومكن الله في الأرض. لا أخي، ده هو مقياس. وعندما أخذ خطوة بس كده بقى تحت رجليها مثلث يشكل ثمانية، وتحت أباطين مثلثين بشكل ثمانية، يديك الثلاثة في 8 ب24 عشان يعرفك ان انت المكونات هذه المنظومة اللي بتعمل على مدار ال 24 ساعة دورة كاملة. ده قانون مجانا، بشرية وكونية وذرية، بتبدأ من الذرة مقياس.